الشركة فين خدام هاد الانجينيور هي شركة اللي كدير الكونسلتين فينانسيي الكليان ديالها بالمساعدة ديال مجموعة دي زابليكاسيون ساس. فهي كتلعب دور مستشار للشركات الزبونة في كل ما يتعلق بالمعاملات المالية ديالها، وهذا الشيء اعتمادا على واحد المجموعة ديال الحسابات الرياضية اللي كدار عن طريق دي زابليكاسيون انفورماتيك. الكود ديال هاد لي زابليكاسيون كتصاوبو الشركة وميبرجيه في لي سيرفور ديالها، والكليان باش يستعملهم ما عليه الا ياكسيدي لهم باغ انترنت بلا ما يحتاج يصدع راسو ويانستالي شي حاجه عنده. هاد النوع ديال السوفتوير كيتسمى سوفتوير از ا سيرفيس، اللي باختصار تنقولوا له ساس. الشركه كتلتزم بالشرط ديال زيرو داون تايم، يعني انه خاص عمر الكليان ما يتكونيكتا ويلقى سيستم طايح. ديما لي زابليكاسيون خاصهم يكونوا اب اند رانين. وهنا تيبان اول دور ديال هذا المهندس، هو انه يضمن اشتغال التطبيقات اللي كيستعملها الزبون، اي برودكسيون 100% من الوقت. هي مهمة كتبان صعبة، لكن ممكنة اذا كانت مجموعة من الاحترازات محترمة والانفراستركتور مؤهلة. الشركة عندها اون انفراستركتور اللي كتضم حوالي 140 ماشين فيرتوال موزعة على جوج ديال لي داتا سنترز. كل داتا سنتر في مدينة، واحد مبرجين فيه لي ماشين دو برود، والثاني فيه نسخة ديال لي ماشين دو برودكسيون اللي المجموع ديالها تنسميوه بلانفيرونمون دو برا. هنا تفكرت هذيك المثله اللي تنقولوا فيها باللي ما خاصناش نديروا البيض ديالنا كله في سله وحده. فهذا مبدا مهم في لا جيستيون دو ريسك، وتيخلينا اننا ما تنخسروش كل شيء اذا وقعت شي حاجه. فاذا حدث شي مشكل سواء في اون ماشين دو برودكسيون او في داتا سنتر كله او لا في المدينه كلها، تيكونوا لي ماشين دو باك اب بعاد على هاد الانسيدون وجاهزين باش ياخذوا لو رولي. فوقت ما كان شي مشكل في البرودكسيون، المهندس ديالنا كيقوم بعمليات الفايل اوفر، اي تنقل لو رولي من لا ماشين اللي فيها مشكل في البرود لا ماشين دو باك اب اللي كاينه في البرا، بلا ما يحس الكليان بحتى شي انقطاع. تيستعمل واحد لوتي ديال مونيتورينغ اللي تيخليه يترقب وقوع المشكل قبل الحدوث ديالو، وهو عباره عن برنامج داير بحال السماعه كتراقب بشكل مستمر الحالات ديال لي ماشين دو برودكسيون، مثلا ليسباس ديسك، لا رام، درجه الحراره الى اخره. والمهندس ديالنا خاصو ديما تبقى عينيه على الشاشه ديال المونيتورينغ. فاذا كان المشكل صغير داخل لا ماشين فتيحلو ديك الساعات بدون اي فايل اوفر، واذا كان المشكل جاي من لابليكاسيون فخاصو يعلم ليكيب دو ديفلوبور ويعطيهم لي لوغ باش يحلوا المشكل. بحال اي سوفتوير كيحتاجوا هاد لي زابليكاسيون دي ابديتس لتصحيح مشاكل البرودكسيون او استجابه لمتطلبات الزبناء، وبالتالي كتواجد واحد الفرقه ديال لي ديفلوبور اللي كتطور بصفه مستمره هاد لي زابليكاسيون. فمن مهام المهندس ديالنا هو انه يحرص ان يكون الدمج ديال هاد لي ميزاجور في البرودكسيون بطريقه سلسه مستمره وبدون تدهور حاله البرودكسيون. ولذلك فهو تيوجد سلسله من لي زونفيرونمون اللي تيدوز عبرها اي ابديت قبل ما يوصل للبرودكسيون. هاد السلسله ديال لي زونفيرونمون هي اساسا ديف، يو ات تي والبري برود. ديف هو مجموعه ديال لي ماشين اللي تخدموا فيهم لي ديفلوبور. يو ات تي هو المجموعه ديال لي ماشين في تيدار تيستينغ ديال الفيرسيون جديده ديال الكود من طرف متخصصين في التيست. والانفيرونمون دو بري برود هو المجموعه ديال لي ماشين اللي خاص المهندس ديالنا ديما يخليها ايزو برود، يعني نسخه مطابقه تماما للبرودكسيون، باش نتيجه ديال التطبيق ديال لا فيرسيون جديده عليها تتكون مماثله بالضبط شنو ممكن يوقع في البرودكسيون. فهو النهار ديال لا ميزون برودكسيون ديال الفيرسيون جديده، ملي تيطبق هاد لا فيرسيون على لا بري برودكسيون تيمشي تيراقب لي لوغ ديال لابليكاسيون وتيتحقق من السلامه ديال الفيرسيون جديده بالتعاون مع مسؤول من فرقه ديال لي ديفلوبور. فاذا كان كلشي هو هذاك فتيقولوا جو برود وتعلموا كلشي بوقت لا ميزون برودكسيون اللي كتم في وقت الاستعمال ديال لابليكاسيون قليل، مثلا في الليل او في نهايه الاسبوع.
وتيتكلف بها لانجينيور دانفراستركتور اللي خلال هاد العمليه تيبقى تيراقب لي لوغ ومتبع كلشي بدقه. اذا داز كلشي مزيان فتيخبر الجميع بنجاح لا ليفريزون ديال فيرسيون جديده، واذا لاحظت شي خلل فتيتواصل مع مسؤول من فرقه لي ديفلوبور اللي الى كونفيرمي ليه بلي خاص يدار رولباك اي رجوع لا فيرسيون السابقه. تيدير المهندس ديالنا رولباك وتيخبر الجميع بتاجيل لا ميزون برودكسيون الى وقت لاحق. كيف ما شفنا العدد ديال لي ماشين فيرتويال اجيري كبير، ولا كونفيغوراسيون ديالها كتختلف حسب اختلاف الادوار ديالها. فباش يسهل على راسو لا جيستيون ديال هاد لي ماشين فهو تيحرص على انه اي كونفيغوراسيون او اي تغيير في اي ماشين تيسجلو في واحد لوتي دوتوميشن سميتو شيف. هاد لوتي كيمكننا من اننا نحصلوا على ما يسمى بالانفراستراكتور از كود، بمعنى انه الانفراستراكتور كلها مكتوبه على شكل كود اللي يمكن لينا نديروه في جيت هاب. ففي حالة إذا شي ماشين سوبريمات ليه أو تخسرت ليه فهو تيسهل عليه إنشاء أخرى وتحميل هذا الكود فيها باش تكون مطابقة لهذيك اللي ضاعت ليه بلا ما يضطر يعاود الخدمة كلها من الصفر. كذلك هاد طريقة العمل كتمكننا من أننا نحصلوا على واحد اليونيفورميتي ديال لي ماشين من انفيرونمون لانفيرونمون، يعني لا كونفيغوراسيون ديال لي ماشين دو ديفلوبمون هي نفسها فين تيدار تيستينغ والبرودكسيون، الشيء اللي كيجنبنا وقوع مفاجآت من بعد لا ميزون برودكسيون. في وسط هاد العدد من لي ماشين فيرتويال والترابط ديالهم بعد مرات تيقدر تغيير واحد في الانفراستركتور ويأثر على عمل بزاف ديال الناس في الشركه. فكتدوز بعض الايام صعيبه على هاد الانجينيور، ما بين مشكل في البرودكسيون ولي ديفلوبور اللي محتاجين لاكسي لشي اوتي باش يخدموا، ولا ميزون برودكسيون اللي خاصها دار في داك النهار، فتيكون عليه الدرك وكل شيء تيكون واقف عليه، وهو غالبا خاصو يكون تيعرف يرتب الاولويات ديالو. فعلى حسب توصيات توب مانجمنت تعطي الاولويه للبرودكسيون والحوايج اللي تي امباكتيو الكليان بصفه مباشره، وتيوخر لي دوموند ديال لي ديف اللي حتى هما تيكونوا مرتبطين بدي ديدلاينز. داكشي باش غالبا الناس ديال الديف والانفرا تيكون بيناتهم بزاف ديال لي كونفلي. بخلاصه المهنه ديال الانجينيور دانفراستركتور انفورماتيك فيها بزاف ديال المسؤوليه لكن ممتعه. كتحتاج من المهندس يكون عنده مجموعه من الكفاءات، منها غيزو، لينكس، باز دو دوني، ويكون عنده حس تحري ولوفيرتور على لو ديفلوبمون ولي زوتي ديالو باش يقدر يتمكن من تسهيل استعمال لو بارك انفورماتيك كله من طرف كليون، ديفلوبور وباقي البيرسونيل ديال الشركه.